اش تعمل يا ناصر؟ قل لي يا اخي، الارض بلا مالي تحرث فيها ولا شنو؟ كلم. ارض بي نعمل فيها واش نحب. كيفاش؟ ارض بايك؟ اي نعم، رزقي وانا حر فيه. يا اخي منك الرزق، وانت وقتاش وليت عبد وتنجم تعمل الرزق؟ عم راهو الناس كي يشوفونا يضحكوا علينا. اي خليني نخدم على روحي. تخدم على روحك؟ تحرث في ارضي وتحبني ما نتكلمش؟ برا اخدم كيف اندادك عند المعمر، ولا برا كانك راجل اخلط على اختك واخدم في تونس وسكنها معاك. هاك عريتني بالركوبات. ها اش طالب مني يا سيدي؟ يا اخي ثم شكون محرشك عليا؟ قل لي يا ودي، قيني من شرك يا سيدي. بي واش بيك؟ مش قلت ما عادش يسكن عندنا وياسمينة كبرت؟ يا ودي قيني مش تلاهي بيك يا فل. اسمع عم، تحب نتحاسب ونتحاسب، كل واحد تو يوقف على حقه. وانت عندك حق معايا ما تحشمش؟ من اللي عمرك 5 سنين اشكون يوكل فيك ويشرب ويلبس؟ اشكون خرجك من العسكر يا خرشي؟ ها طهور الطهور نايلي طهرتك وقريتك عند المدب، اش تحب اخر يا سيدي؟ اسمع عمي، هذا يحكي للناس الاخرى، اما انت وانا نعرف. واش تعرف؟ حاسبني، وريني ايش بقالك عندي. ذهب امه، ذهب امه اللي بعته وشريت به الغلم. وباعوا بايك قبل ما يموت الله يرحمه، اش مدخلك فيه؟ وارض الزيتون، ارض الزيتون انت بيدك تقول لي بي غرسها زيتونه زيتونه. يا ولدي ماني بعتها قبل ما يتلهوث عليها المعمر وبعتها باش ترى الحق. يباهي وين هو حقها؟ وباش تاكل وتلبس انت واختك، فهمني. اسمع، اختي يمينه ما تجبدهاش، هذيك حقها وبايها على سيرها. اما ارض الواد، ارض الواد ها كلها بكلالها تاخذها من عندي بقرة واربع معزات. برا للشيخ قول له شعطيته باش خرجتك من العسكر يا خرشي، ما تفهمناش باش تسلم لي في ارض الواد ولا ارض اللوطانيه، وزدت من عندي باش ما نخليكش تتودر يا ما تحشمش. باهي ارض الواد ما انا عطيتها لك، والارض اللوطانيه هاك كيما كنت تقول خذيتها زاد. والارض هذه يا عباد ربي واش مدخلها الارض هذه؟ الارض هذه تابعه للارض اللوطانيه يا اخي، باش تعلمني نا؟ لا لا سيدي، هذم 3 هكتارات اشراهم بي من حر ماله، ما عندهم حتى دخل والناس الكل تعرف خاطينك. ايوه بيك ماناش قاسمين، واللي عندنا كل مع بعضانا، والارض هذه تابعه للارض اللوطانيه. هاي يا سيدي ما هيش. هز المحراث واخرج عليا. سيب. الله يهديك. هاي اركب اركب على الاصفر احنا شتين. يا والله مش يا يا مهدي. ما تحب تقتلني؟ تحب تقتلني؟ تعال نورينك. سيبني. تعال نورينك. ابعد علي، ابعدني. تحب تقتلني؟ ما هو توا تشوف كيف ما ندخلكش للحبس ما نتسماش العكرمي. برا امشي. تو نوريك نشكي. اشكي تو كل واحد يظهر حق. يا سيدي اقتلني اقتلني، مشي عليا سكت المحراث، احرص على روحك، خسارتك ما تعرفش عمك العكرمي. ما تعرفش عمك. ها يا سيدي. يكذب والله يكذب. وكذب شهود حليلي، رو باش يقتلني، رو كسرني راسي، رو عملها المجرم يا عباد ربي. رحت رحت. ابي ما ضربه من ابي. الواش تضرب في روحك بالمنجل؟ انا ما ضربتوش هو. يا ابو هالي راهو هو اللي ضربني يا اخي، انت ما شفتوش؟ لا لا باي ما شفتوش، شفتك انت ضربت روحك بالمنجل. يا مضبع، راهو هو لوح عليا المنجل باش تقتلني وانت قاعد تتفرج. صار هو اللي ضربك؟ هو. لا ضربتك. اخوي قديش يعرف يقمر. حليلي سيبني، ابعد عليا. راهو يكذب. ابعد عليا. يرمي في القاز ضربك. شكون؟ ها وينه؟ الناصر ولد خويا هذاك اللي ضربني حب يقتلني. هاكم شاهدين يا رجال. هيا جيبوا لي البهيم وهزوني تو للشيخ. هيا نحب تو نمشي للشيخ، وكي ما ندخلكش الحبس ما نتسماش. سيب بشوية.